اديله على دماغه بالشاكوش. صلى على النبي. تعالى هنا خد، والله انت شديدها، والله لا تعالى اتمتع، تعالى ده اقسم بالله العظيم. بص انزل، تعالى هتروح انزل تخلص. انزل. ادي اوعى يرمي في الميه. اقسم بالله سمكه. الله يلا بقول لك تعالى اتمتع. صلى على النبي، صلى على النبي، صلى على النبي. اقعد تصقيط. يلا يا عم اتمتع بقى. متع. قومتك اهو مرتين، الكويس الثانيه صحت. يلا. متع بقى يلا. حاج ياسر يا جدعان حاج ياسر من النوم. ايوه وايه بيتمتع اهو. الخير على قدوم الوالدين. جمال يا حاج ياسر، وش الخير والله علينا الحاج ياسر ده يا جدعان. يلا يلا صلى على النبي، صلى يا حاج يلا يا ياسر. جدعان. بصوا يا جدعان لسه صاحي كده وما فواش. ايوه. لا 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 الوحش الكبير بتاعنا. الراجل الكبير عليكم. الوحش الكبير بتاعنا. صلى على النبي، صلى على النبي. الله اكبر، الله اكبر. اطلع كويسه يا جدعان. خش. عاش ابو السيد، عاش عاش ابو السيد. يلا حد منزل ده طالع وده طالع اهو. صلى على النبي، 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 صلى على النبي. قفل الدراك سنه. لا لا زي ما انت، ما تقفلش الدراج. فيها تتزحلق، اطلع عشان ما تتزحلقش. طب اطلع عشان ما تتزحلقش. اطلع بس. هتقول لي يا ناصر ده تسقيط. لا ده جج، شغال جج. كل ده شغال جج. والله؟ والله. لا لا شك دلوقتي. جد كل ده احنا شغالين كده. مين طالع؟ جايه كلها معانا كده. صلى على النبي، صلى على النبي. هي خلي بالك لسه احسن. كله جج. كله جيك. يلا. اي جيكايه قد ايه؟ تجيب جيكايه قد ايه؟ جيكايه قد ايه بقول لك؟ ايه؟ تجيب جيكايه قد ايه؟ الحاج ياسر. اطلع عشان ده كده ايه؟ بقول لك تجيب جيكايه قد ايه؟ الله ينور يا ابو السيد. اطلع يا ابو السيد، اطلع يا ابو السيد. يا سيد. اطلع يا وحش. الله اكبر، الله اكبر. خش. اهي طول يا عم. اسلك بقى، خش عشان تسلك مني وخش على جوه. الله اكبر، الله اكبر. صلى على النبي. حاج ياسر، حاج ياسر لسه يا جدعان بيجيب في الوحش اللي معاه. معلش هو واحده ماشي عادي، نسلكها براحتنا خالص. بالراحه يا حاج ياسر.